الحسن الفي المنعول زي شرر في القندول. يا يمه من عمايلكم البحر قفل فيكم. ها؟ ربنا رسل لكم ها رسل ما اقتنعتوا به يا المنعولين من يومكم. الله ده نعلكم من يومكم، حتقعدوا منعولين وحتموتوا منعولين. عشان كده لحمة ما قادرين تلقوه، لحمة ما قادرين تلقوه. تاكلوا الأرانب، أرانب في السودان قاعدين ناكلوا للكلاب. الجداد ذاته في السودان قاعدين يدوا للكلاب. نحن بناكل اللحوم شيات كل يوم يا أخوي، والمرارات كل يوم. غيرتوا ليه؟ عمر البشير القد تنادي قال عم البشير، عم البشير ده عم البرص يركب أمك. ده رئيسك، ده رئيسك بدل قاعد يسقيك مويه وسخ انت. شفت؟ تقول له عم البشير هو ولد ابوك ونساه ولا ولد جدك ونساه؟ وانت ذاتك لو ما خول ولو ما لوطي انت بتقول الكلام ده. انت الكلام ده انت ما بتقوله هناك، تعال قوله لنا هنا عشان نركبوك قلبه وعدله. والله لو ما اتمرنت فيك اخدت لك الا زب البلاستيك يا معفن. كده خش السودان عشان نوريك له كيف. وده الناس منو جايين يخشوا كده، خشوا عشان تشوفوا الحرب ده بيبدا من وين. شوفوا الحرب ده بيبدا من وين. انت قايلنا نحن هاينين، نحن السودانيين وحياة الله نحن شفت اللحيب ذاته، نحن اللحيب ذاته يا ما نافين قاعدين عرايا معارين صلوب نساوانكم برا، نساوانكم بيركبون جنبكم، جنكم بس قروش فلوس فلوس. انت تاجروا ببناتكم وبنساوينكم. نحن في السودان ما عندنا كده، بيعقدوا لنا وبفتحونا نحن فتوات يا اخوي، مش زي بناتكم تبعبصون باصابعكم وتكسرون باصابعكم. عندكم شمبورات ذاته، عندكم شمبورات عشان تكسروا بول الفتوات. نحن يا السودان بلد السود، بلد السود. الزب الراس اسود انت ما شفت عشان يخطوا لك الا نطلعوه بريموت، نطلعوا لك بريموت من جابك يا معفن. يقول لك حدود السودان، السودان ما عنده حدود، ده تطلعنا من بلدنا تودينا وين؟ بلدنا نحن نموت فوق الشهداء. السودان عنده حدوده، مش تقول من هنا لحدود الحبشة. شنو علمك بالحبشة يا ود الزنا؟ شنو علمك؟ عمر بشير جعل حر راجل يا يما يتنتن البن. انت داري يا تو، انت داري الراس اسمر ده عشان يخطه في جعابك. البنات البيض يا يما نجازتهم يا يما ها من الجسم ما بيطلع، شدة جسمه ما نحاز بناتكم وشدة ما من اولاد. انتوا خليتوا لهم دبه، خليتوا لهم دبه ما معطوا برا كلها بالكوركشن انتوا برا. عندهم شنو عشان تقول بناتنا السمر، بناتكم بناتكم الحمر دايرين باشنا الخدار يا يابا الله شدة ما بريدو خطاه في نسالين الخدار، خدار ودار. نحن الخدار، نحن حطب البابانوسة، نحن زرقة بالمرقة يا والي يا ود الزنا. نحن ما عندنا يا الزنا في السودان، لكن انتوا زانين، عشان كده ربنا غضب عليكم كباكم كلكم في البحر يا عيال الفرعونية. نحن فرعونين، نحن شايف لنا في الطواقي خشمهم دبيب في روسينا. أواليك.